ما بين أحد والنغى محبوب قلبي بحبه وآل عم مشغوب لكن دونه غير أصحاب الصفا من كل أصناف الأنام حجوب ما بين أحد والنقى محبوب قلبي بحبه والع مشغوب لكن دونه غير أصحاب الصفا من كل أصناف الأنام حجوب فهواه قد سلب الكرام من أعيني فكأنه بين الضلوع لهيب ما جعل فكري في محاسن ذاته إلا وملت كما يميل قضيب قلبي سليم في هواه وحبذا قلب به بين القلوب سليب فتكاد من فرط الصبابة مهجتي عند استماع المدح فيه تذوب فإذا جدا جاد به فمدامعي وبل لها فوق الخدود صبيب قبح البكاء في غيره لكنه فيه البكاء مستملح محبوب كم أرخصت فيه الدموع أجلة وأئمة غر لهم تهذيب ذاك الذي نزل الأمين لأجله بمنزل فيه الهدى مكتوب ذكراه تذكر كالشمول ومدحه تحلو به أوقاتنا وتطيب ما نسمت نسمات روضة حسنه إلا وهاجت عند ذاك قلوب ردت به كل الخطوب ولم يكن أحد سواه به ترد خطوبه محيت بنوره في الزمان غياهب جهلية شركية وذنوب فالحسن ينا من رياض كماله والعلم والأحكام والتاديب والكشف والتأويل والتفسير والمسنون والمفروض والمندوب وشرائع أحكامها قد دونت وحقائق منها تلوح عيوب وهو الذي ملك القلوب محبة وهو الذي ملك القلوب محبة فالركب نحوه للبغاء يجوب قادت نزائم حبه لضريحه أهل الغرام كما يقاد نجيب من لم يذق في الناس شربة حبه ففؤاده مستقبح معيوب يا ويح شخص لم يزره بروضة
فيها الهنا والخير والمطلوب، لا خير في من لم يزره ولا تدار عليه من شرب المحبة كوب، لا خير في من عاش في الدنيا ولا يفنى به ولا يفنى به عن غيره ويغيب. أحجب عيونك عن ملاحظة السوى بجماله واكف عليه تصيب، من ليس يشغل قلبه بشهوده فهو الخلي المبعد المحجوب. يا نسمة الداج البهيم فبلغيه تحيتي، فعسى عساه يجيب ويمدني بعد الإجابة بالذي فيه يكون من القبول نصيب. الطيبي هواه فيه وحقه في كل أوقات الزمان غشيب، يرجو به أمنا كذاك سعادة منها يفوح من الهداية طيب. وكذاك أولادي وحاشيتي ومن هو مصحب ومحبب وحبيب، محمود من لولاه محمود من لولاه ما حمدت له حال تثبت من له تغليب. كلا ولا اتصلت به أمم ولا سلكت له من بين الورى أسلوب، صلى عليه الله ما في مدحه هذا أدير من الهنا مشروب. وعلى جميع الآل والأصحاب ما عند استماع المدح هاج طروب، أو ما رئي بطويلع أو لعلع ظبي كحيل أقيد وربيب، أو بين ضال المنحنى وظلاله ما سد بأثواب البهاء كعوبه. أو ما تلالى برغرامة ساطعا، أو أوضح المعنى العويص أريب، أو شنف الأسماع بالشعر الذي يحيي قلوب السامعين أديب، أو هب ريح من ديار أحبة، أو جاء من بلد الحبيب حبيب، أو هب ريح من ديار أحبة، أو جاء من بلد الحبيب حبيب. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.